Bonjour, bienvenue sur notre chaîne Péché Mignon. سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله هنسيو انصامبل هاد لي صالي اللي يجوا في لي مول تاع 26,000 اللي كامل عندنا في الدار. يجوا بزاف بنان وبزاف خفاف ومام طون سهلين. نبداو، لازم لنا كاس يكون دافي تاع الحليب، نزيدو عليه مغرفه كبيره تاع خميره الخبز ليفير بولونجير، ونزيدو مغرفه تاع السكر. نخلطو هاد لي 3 انغريديون كيف ونخلو الخميره تاعنا تتفاعل. نغطوها بان فيلم اليمونتير ونخلوها دو كوتي واحد 10 مينوت لو طون اللي نوجدو لا فارس تاعنا. انا هنا كنت حكمت نص درت تاع الدجاج، درت قطعته رقيق، زدت له فلفل كحل والملح وشويه راس الحانوت ومغرفه صغيره تاع لاموطارد. نخلطوهم كامل انصامبل، نخلو لو بولي تاعنا يشرب بيان هاد لي زيبيس، نغطوه ونخلوه دو كوتي هو تانيك، ونعاودو نولو الخميره تاعنا اللي خليناها واحد 10 مينوت. دركا نحو لو فيلم ترانسبارون، نزيدو صفار بيضاء ان بلون دوف، ونزيدو عليهم 2 مغارف كبار تاع الزيت ومغرفه تاع ملح ما تكونش معمره. نخلطوا لي ليكيد هادوما ونبداو نزيدو عليهم. انا هنا كانوا عندي 3 فيغ تاع لا فارين، 3 كيسان تاع الفرينه. نزيدوهم غير بشويه باسكو لاباط لازمش تجينا شاده روحها بزاف. انا خلطتهم هنا انصامبل، ومن بعد كي شفت بلي تخس زدت كملت ابري الكاس الاخراني. هنا بديت نخلط بلا سباتول تاعي بلا ماريس، ومن بعد جو بريفيري نكمل بالميكسور باش ما نعيش روحي. برك نتو تقدروا فاسيلمون تعجنوها بيدكم ابان حتى تشد روحها لاباط تاعنا، ماشي لازم نعجنوها بزاف. دوك نحبطها في لو بلان دو طرافاي تاعي اون فورم اون بول، ونعاودو نردوها تخمر في لو ريسيبيون تاعنا. بيان سور نديرو لها لو فيلم ترانسبارون باش تخمر لنا رابيدمون من 30 مينوت حتى تقريبا 1 اور، سا ديبون الحال واسمها التمبيراتور اللي تكون عندنا. هنا كنت حكمت نص حبه بصله غابي مع 2 مغارف زيت، حطيتهم يتقلاو وزدت عليهم حبه واسمها زروديه، راح لي اسمها حبه زروديه غابي. نقلوهم انصامبل ونزيدو لهم لو بولي هذاك اللي انا ماريني. دوك نخلوه حتى يطيب، حتى يدبل لنا كامل البصل ويطيب لنا لو بولي كيما رانا نشوفوا. هنا نزيد نغلق عليه ونخليه يزيد يطيح حتى ينشف لنا كامل الماء تاعو. دوك نولو لاباط تاعنا اللي خمرت، ندير في البلان دو طرافاي تاعي الفرينه باش تسهل لي الخدمه، ونحبط لاباط. هنا نعاون روحي بلا فارين ولا شفناها تتلاصق بزاف. نديغازي لاباط تاعي ونقسمها على 2 هنا اون فورم دو بول. هاوديك نحولها كامل لي غاز ونحطوها ونزيدو الدوزيام، ودوك نزيدو نخلوهم يغوبوزي واحد 10 مينوت. عاودو نرجعلهم لو فيلم ترانسبارون وندير لهم ان طورشون ونخلوهم يغوبوزيو. دوك مور ما غوبوزاو لنا باردون 10 مينوت، انا هنا استعملت وحده فاتني جاوني قسيس، والاخرى خبيتها درت بها اون بيتزا. نحط لكم لا فيديو تاعها غدوه ان شاء الله. نحكموا هاد الاولى، نفتحوها كما قلنا بلا فارين، نسيو نفتحوها رقيقه الماكسيموم. دوك هنا نحكم لو مول تاعي ونقسم على حسابو لاباط ان بتي كاري باسكو لو مول تاعنا جاي كاري، بصح يكون كبير على لو مول تاعنا خاطر حنطلعوه على الجوانب.
انا هنا كنت حكمت لي مول، درت لهم شويه مارغرين ومسحتهم برك بيدي. كيما قلنا لاباط نديروها رقيقه خاطر حتزيد تتنفخ لنا باش ما يجوناش بزاف معجنين وتقال. هاوليك نسيو نحو لها لي بول دير لي يكونوا، ونحو لو سوربلو هذاك بالموس ولا كيما حبيتو. هاوليك نزيدو نديرو وحده انصامبل. قلنا نقطعو ان كاري يكون شويه كبير على لو مول تاعنا باش هكا نطلعوه على لي كوتي. انا نكمل نديرهم كامل. ومن بعد لافارس حكمت صوص طوماط تاع لا بيتزا اللي كنا خدمناها ديجا انصامبل. درت في لو فون تديرون نيمبورط كيل صوص طوماط اللي تحبوها. وحكمت لو بولي تاعي اللي كان طاب ونشف كامل الماء تاعو، نحطوه في لو فون. وانتوما بيان سور لا فارس ديروا واش تحبوا. انا قلت لكم درت هاد لو بولي، من بعد قطعت شويه فرomاج بلون وزدت من الفوق فرomاج غابي. تقدروا ديروا من الفوق فرomاج تاع لي ساندويتش هذاك اللي يجي كاري يجيكم سوا. دونك ماما نحطو كامل لا فارس تاعنا، نحطو لا بات على لي كوتي باش ما تخرجناش لا فارس كي طيب بوكو بلوس ما يخرجناش لو فرomاج. انا كي حليت مقبل لاباط كنت قطعت تاني دي كاري يكونوا صغار على تاع مقبل، يكونوا هاد الخطره سوا قد لو مول، نحطهم الفوق ونزيدو نغلقوهم بيان على الجوانب. درك مور ما نكملو نغلقوهم نحكمو لو ان جون دوف تاع مقبل اللي قعد لنا، نزيد له انا شويه قهوه اون بادي جون كامل من الفوق ونزيدو عليهم. انا كان عندي هنا ان ميلونج باردون تاع لي غران حطيتهم. دونك نكمل نوجدهم كامل ونخلوهم يزيدو يخمروا لنا واحد 10 15 مينوت ونطيبوهم على 200 دوغري. كي يتحمروا لنا بيان من التحت نزيدو نحمروهم من الفوق. هاهم لي كرواسون مور ما يوجدوا نعاونو روحنا بان كوتو برك باش يخرجوا لنا. هما توت فاصون يخرجوا فاسيلمون خاطر كنا درنا لا مارغارين. دونك نقسموها انصامبل يجونا فارغين، يجونا بلوتو ما فيهمش بزاف لاباط، ناكلو بوكو بلوس لا فارس يعني. هامليك يجو بزاف بنان وبزاف خفاف. ان شاء الله تسيوهم ويعجبوكم. ا تري بيانتو ان شاء الله. تهلاو في